اهلا بيكم. لسه مكملين مع البروجكت مانجمنت برنسبلز اللي البي ام اي قدمها لنا في الاصدار السابع 7th اديشن من البي ام بوك، ومعدى دلوقتي مع البرنسبل رقم 5. سهل وظريف. البرنسبل رقم 5 البي ام اي بيقول لنا فيه خلي بالك يا بروجكت مانجر، اللي انت محتاجه يبقى في دماغك ان انت تو ريكوجنايز، تاخد بالك كويس قوي، ايفالويت وتقيم وتريسبوند للسيستمز انتر اكشن. وزي ما اتعودنا احنا بنختار الكلمات المؤثره جوه البرنسبل. هنا عندي مينلي كلمتين او خلينا نقول هما 3. الكلمة الأولانية هي ريسبوند. ريسبوند استجابة، وكلمة استجابة كلمة ريسبوند دايما بتوحي بسرعة رد الفعل، أو مش رد الفعل، سرعة الفعل نفسه. إن أنت بتستجيب لحاجة يبقى أنت بترد عليها بسرعة جدا، مش بتستنى وبتقعد تحلل وبتشوف وبتعمل. لا يا فندم، المركبة تكون مشيت خلاص والقطر عدى تماما. لا يا فندم، أنت محتاج تو ريسبوند يعني بسرعه يكون عندك اكشن بتاخده مقابل الحاجه اللي انت بتريسبوند ليها، بتستجيب ليها. دي اول كلمه مهمه عندنا. الكلمه الثانيه هي سيستمز، او خلينا نحطهم جنب بعض، سيستمز وانتر اكشن. ببساطه شديده البي ام اي بيقول لنا خلوا بالكم يا جماعه، المشروع بتاعكم هو مجموعه من السيستمز، مش وان سيستم. مش بس كده، والسيستمز دي بتتفاعل مع بعضها، بتانتر اكت مع بعضها، وبالتالي حضرتك لازم تبقى واقف من فوق واخد بالك كويس قوي ايه هي السيستمز اللي بتكون المشروع بتاعك. يعني تعالوا نبص كده على مشروعنا، ممكن يبقى فيه ايه سيستمز. التيم بتاعي، الانترنال تيم اللي انا بشتغل بيه، ده سيستم كده على بعضه. الشركه بتاعتنا اللي احنا جزء منها بالادارات اللي احنا بنشتغل معاها، بنشتغل بقى مع المخازن، مع الفاينانس، مع الاتش ار، مع وات ايفر، دول كمان سيستم وبينتراكت مع المشروع بتاعنا. العميل بكل ما يحتوي من كومبوننتس هو كمان سيستم بيتفاعل مع المشروع بتاعنا. بنتكلم مع مقاول، بنتكلم مع مورد. المقاول والمورد كل واحد عنده السيستم بتاعه، هو نفسه سيستم بيتفاعل مع السيستمز بتاعتنا. وبالتالي ما ينفعش ابص للمشروع بتاعي من سنجل دايمنشن، من وان دايمنشن، من زاويه واحده. لا يا فندم، حضرتك محتاج تبص على السيستمز اللي بتنتراكت، اللي تتفاعل مع بعضها، تخلي بالك منها، تقيم التفاعلات دي، وزي ما قلنا تريسبوند يعني تستجيب، يعني بسرعه. اي حركه مختلفه عن المتوقع جوه اي سيستم منهم، جوه اي ترس منهم، بسرعه انت محتاج تاخد اكشن عشان تظبط الهول سيستم بتاعك. ومن هنا انت محتاج واحد من اهم السكيلز، وهي سيستمز ثينكينج. سيستم ثينكينج يعني لما تبص على حاجه تبص لها بنظره شموليه، مش تبص على الموقف نفسه. في فيديو من الفيديوهات هنتكلم عن ايه هو السيستم ثينكينج وازاي نشتغل بيه، ولكن لغايه دلوقتي مع البرنسبل الخامس خلي بالك انت عندك مجموعه من السيستمز، والسيستمز دي بتنتراكت مع بعضها، وانت ببساطه محتاج تريسبوند ليها، تستجيب ليها. اشوفكم في الفيديو اللي جاي ونتكلم عن البرنسبل رقم 6.